كنتمنى كلشي يكون على خير وبخير. غدا ان شاء الله عندنا واحد ال compétition ديال ال cross، اول مرة في حياتي غنشارك في هذه ال compétition هذه، يعني في شي compétition بصفة عامة عندها علاقة مع الموتور. لقيتوني دابا صافي راني واجد. الصراحة كنت نطلع مع الدراري حتى قلت عرفت شنو، نطلع بالموتور ديالي، نطلع هي هذيك انا والمراة مساريا وهي هذيك ندوزو ال compétition. انتم كما كتشوفوا الموتور واجد، كلشي هو هذاك، اللهم لك الحمد. هنا حوايج ديال ال cross، ها هو راه كلشي حاطو هنايا. هذه راه عاد شريتها، صراحة زوينة بزاف. راه déjà اللي كيتبعني في انستغرام راه لحتها في الستوريات ديال واعرة. انا راه حاط فيها ال casque، les bottes، الحوايج ديال ال cross، اي حاجة عندها علاقة مع ال cross. هذه غنصيفطها مع الدري صاحبي بيدرو، هو دابا غنتلاقاه، غنصيفطها معاه في الطوموبيل صافي، وانا غنمشي بالموتور. و بيدرو. تحياتي. واجد؟ ديالي واجدين اخو، انت كي؟ كاين شي هايدا. جبنا شي بطوله ان شاء الله ياك؟ إن شاء شحال الله. ديما تريني؟ ياك شي عام ونص دابا تقريبا. اخوتي بلا ما يدفع لكم الخاوي ولا يعجبكم ال coupe. ال sac ديالي كما قلت لكم غنصيفطو مع بيدرو. المطيره اللهم بارك، 300 كلشي واجد. واش الخوت، المهم يلاه لقيتونا دابا وصلنا للجديده. ال room اللي قبضناها هي هادي. حنا حطينا رجاقنا هنايا، الحوايج ديالنا، كلشي هنايا. هي room تقليدية انتم كما كتشوفوا. حطيت ال bottes ديالي هنايا في البانكو، الموتور راه هو لهيه. نخرج دابا نتعشاو ونجيو نعسو باش غدا ان شاء الله تكون ال compétition. المهم راه غادي انا والياس باش نتقيدو. الياس معايا كيسيبورتيني وكيزعمني، مع كيكون داك stress ديال اول مرة مشاركة، ياك الياس؟ اه ضروري ان شاء الله، ما تخممش. ياك؟ اه والله. الله يحفظك خير. المهم غنمشيو نتقيدو دابا، كنتقيدو على ود ال course. هاي بلاصة التقياد ضروري في الصباح. كتقيد سميتك، كتخلص l'assurance 500 درهم و 400 درهم ديال المشاركة. دابا راه كيدخلوني لل système، قال لي واش اول course عندك، حيت ما طلعت لهمش السمية. اول course عندي انتما كما كتشوفوا هذيك الصفرة اللي هي تيعطيوها لي دابا نوريها لكم. هذيك هي بحال ال GPS ولا باش كيعرفوك شحال درتي من دوره. هذه بحال ال GPS باش كدير الدورة كتحسب لك الدورة. KTM. المهم الخوت احنا جينا، هما الدراري السي ايوب الله يحفظك. الميطره ديالي ها هي، الميطره ديال الصديق ديالنا، الطوموبيله ديال KTM تيطونيه هادي MSA. هادشي اللي كاين دابا. صافي غنمشي نبدل حوايجي باش نديو الموتور نديرو له ما عرفتش كيسميوها، يديروا له check الا كانت شي حاجة ناقصه ولا ما دوش في course، خص كلشي يكون هو هذاك، حتى هادو يكونوا ما مهرسينش. هانتوما هذا هو ال sac شريته غير البارح، حاط فيه حوايجي، حاط فيه كلشي كما كتشوفوا. هما حوايج الموتور هما هنايا، ها الليغات، ها ال bottes، ها هو كلشي هنايا، وها ال casque. كتوني غنتمشوا البروتيجات، protège ديال الركبة راكب، كلشي هو هذاك. المهم الخوت غندخلو دابا نتيستيو ال circuit. ضروري كتلقى واحد stress، هذا حاجة باينة. دابا كما قلت لكم غندخلو نتيستيو. سي ايوب عرفتو الخوت نسيت ما درتش الزيت في l'essence، ضرورية. واخا كاينه هادي ديال الزيت فاش كتدخل في الرملة حيت كتعصر الموتور، خصك ضروري تزيد الزيت في l'essence باش ما تحرقش الماكينة. عارف شحال la barre؟ هضري مع الدراري اللي يلاه جاو جداد. شوية عليك الدورة الاولى والثانية والثالثة. كاينه نزله après virage غتمشي direct. D'accord. عارف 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 عارف. هضرتي لي عليها. شوية عليك les trois tours. حفظ le terrain تاعك مزيان. خليهم كاع حتى يمشيو عاد شوف le terrain ديالك، عاد هذيك الساعة بقى تطلع. تطلع ال niveau ديالك. خصها شوك. شنو احسن؟ ها؟ ماشي course دابا. واش الخوت، المهم لقيتونا وقفنا قبيلة. درنا في الاول تيستينا، الثانية درنا ال chrono، وقفنا دابا كنرتاحوا. بقاتنا دابا الثالثة هي فين غنتسابقوا وغيطلع ال classement. الموتور ديالي ها هو، شوف شوف كي ولا، شوف عرفتو. وانا راني مرمل كامل، ترى قبيلة كنمسح الرملة نغسل وجهي ترمل، ترملوني. كما قلت لكم هذه اول expérience عندي، جيت 890. حنا غنمشيو نجيبوا له الماكلة دابا. بيدرو اللهم بارك، الصراحة كاين تبارك الله عليه. هذه اول expérience صراحة زوينة بزاف، كتعلم بزاف د الحوايج، وجاتني قاصحة. ما الرملة ديال المرزوقه ماشي هي الرملة ديال هنا البحر د l'entrée، ما مبدله بحال ما عمرني سكت. بيدرو جاب لنا الغدا، ها هو. طب الصحاب بيدرو، صحاب الياس. المهم الخوت، départ قبل كنا درنا غير التسخينات، موراها درنا ال chrono، دابا غنطلقوا départ vrai ديال السباق. جيت مع واحد ال groupe اللي صعيب الصراحة بزاف. واش الخوت لقيتونا يلاه سالينا la course، داز واعرة. ابطال ها هو. ابطال. اسرع. الله يحفظك. الله يكبر بك 10. شوف، برافو ليك، برافو ليك، اول مره. هذا انسان، هذا انسان، والله الا كنحبو. لا، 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 برافو برافو. الله يحفظك، شكرا. برافو اخي اشرف. الله ينورك. ال casque شوفوا كي ولا، وانا شوفوا كي وليت. المهم الحمد لله داز داكشي مزيان بخير. جيت في poule صعيب، باقي غدا ان شاء الله. صباح الخير اخوت، اليوم النهار الثاني، حنايا واجدين لابسين حوايجنا، كلشي هو هذاك. الموتور هو زدت له l'essence، الزيت ما زدتهاش في réservoir حيت البارح كنت درت الزيت بزاف، كلشي واجد. واحد الحاجة واحدة اخرى مهمة الخوت، في compétition من الاحسن تبقاو تجيبوا جوج من الحاجه، مثلا الحوايج جيبوا جوج، جوج من الليغات، ال casque، باش الا فزقوا النهار الثاني فاش كت compéter كتلبس حوايج مازالين جدادين، يعني ناشفين ما كتلقاهمش فازقين. دابا انا كنت عارفه صراحة ما جبت جوج، يلاه جبت غير ال bottes جبت جوج، وجبت هذا ال body هذا جبت جوج. من الاحسن السروال كلشي، التقاشر، الليغات، كلشي جوج باش ما كتلقاهمش لا غد ليه فازقين. هادشي اللي كاين اخوت. راه قربوا يطلقوا ال départ، دابا نمشيو نبداو. برافو، الله الا برافو عليك. اشرب شرب اشرب، لا لا غير اشرب اشرب شرب. مطر حدا الطوموبيل. معاذ شكرا. لا لا، اليوم كنت كتسيب فيهم ما كتحركش. بصح. الله يسلمك، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يكبر بك. شكرا، اللهم لك الحمد، الله يسهل. شكرا. اليوم قاصحه. ياك. انا تعاود شويه. الله يحفظك. تبارك الله عليك، والله الا كان. نعم. انا جبرت الكيبه اليوم. هضرتي في الاول. انا الدورة الاوليين، برافو ليك. ما تحتيش بعد. انا اليوم عييت. تابع بعيد. هنا عيتي وعندي باقي تخدم ال virage. ميت فيه. هنا كتكون حتى ال guidon كاين علاش قلبوا القدام. يا. ماشي قصير، ماشي طويل باش نقلبوا القدام. بصح. غير position ماشي الامور. بصح، اصلا فاش كنكون واقف خصني نزيد لعندو بزاف باش ما يبقاش يلعب. تعلق. يا. باش يجي لعندك بس ال position فوق الموتور غيتبدل. مو الخوت، يلا سالينا. الصراحة عييت اليوم بزاف، كلشي عيا، ال terrain كان قاصح. المهم المطر لقيت غندوز بحالي الحوايج، جمعنا كلشي، جمعنا المطر هنا كلشي هو هذاك. جبت معايا واحد جوج كنت حاطهم هنايا، هادشي اللي كاين جوج صافي. المطر راهم عليها صافي. انا غنتحرك بحالي دابا حتى لتطوان من جديده. الصراحة واخا عيان هادشي اللي كاين.